حنا هاد بعض الناس هادو ان شاء الله هاد الفيديو ما نصيفطوه للحباب والصحاب وباش نقولوا لهم راه حنا تبارك الله يعني عائلة محبة، وما نصيفطوه لولدنا سيدي احمد فتفرعي حتى عاوتاني جيب لي فقيصات حلوين عليا، خليني بلاش بلاش. الله يكثر خيرك الحاج. خليك ليلي ويسون عندك تشوفونا هكذا تنبسطوا معاكم، حنايا ما تندبزو ساي. انا سيدي حسن حماقه عليه، خليه ليلي تنحزبك. لا ما حنا في زمان ما كانش عندنا الحشومه، كان عندنا الحشومه. هي انا سيدي الحاج نعاود لكم كيف خريفه كيف تعرفت معاه، نعاود لهم خليك ليلي. لا لا هادو اقرب ما فيها باس. يا لاله الغزالة ساكنة في الصاله. قلت لك يا سيد الغزال واحد النهار تعاودوا متينا، خليك ليلي عاود لهم. قلت لكم يا سيادنا واحد النهار في ايامات موزار، ايامات كانت موزار بناسها ولاد بن موسى تبارك الله، ولاد براده، ولاد العرائي، ولاد الحلو تبارك الله، بالكرات تما تبارك الله، ولاد بن شحرون، غير الناس الالبه فاس تبارك الله. الالبه داك السبيام كنت جالس واحد القهوة كانت في ال centre ديك الساعات، هذيك هي القهوة ديال التدخين. القهوة ب4 دراهم عقل عليها، كندير فيها جوج طوبات تبارك الله. داك الايام تبارك الله الذاكرة مازال عندي مزيان، دايزه ما تدوز لك غير لاله باتول مع اختها لاله رقيه. لاله وفاء هذيك رقيه اللي كنتي معاها. لاله وفاء هي ديك شرفتي، تنقول لك شرفتي. لا ما شرفتها دابا انا نسيت سميتك. دايزه هي تبارك الله لاله باتول مع لاله رقيه. واش كنجلس ويا سيدي الحاج؟ هي تبارك الله العينين تيتان، الفم حاجب، لا الفم اش كيقولوا له؟ الفم خاتم، الفم خاتم، الحاجب هلال تبارك الله، ومقادة الشعر هكا هي بلار بالله. شتي البلار غادي، البلار ماشي على رجلو. انا تبارك الله طلع النبي داك الزين وانا نضخ، مشيت عند الحاجة نفتحها ميمتي، قالت لها ميمتي طاح الحك وصاب غطاه ولقيت حبي. قالت لي شكون؟ قلت لها لاله لاله باتول.